Et yop, salam alaikum la famille, معكم ماروك c'est une nouvelle vidéo. Alors كيفاش غادي نقول لها الفيديو خفيف ظريف عاوتاني كيما القاعده حنا كنديروها فيديوهات خفاف. هاد المره هادي جيت بغيت نهضر على حساب بزاف تاع المواضيع، بزاف تاع الحوايج اللي انا كنشوفهم في يوتيوب واللي واخا هكاك بغيت نعطيكم الراي تاعي فيهم، باسكو خاصنا نكونوا مفاهمين على حساب انا علاش كندير فيديوهات، علاش هادشي كله. اول حاجه فريمون اول حاجه اللي بغيتكم تعرفوها، نتمشاو بعدا نتمشاو بشويه. ما خديتش لوطوروت جوستومون باش نتمشى على ناسيونال باش نلقى راحتي نهضر معكم على خاطري. و ابارامون كاينين لي طرافو هنايا، وي افيكتيفمون كاينين لي طرافو، الاشغال. دونك اول حاجه اللي شفت في يوتيوب وكاينين بزاف تاع الناس كيهضروا لي عليها هي طريقه السوقان. الحاجه اللي خاصكم تعرفوه هو انه من ناحيه السوقان كل واحد فينا كيعرف يسوق على حساب ليكسبيريونس ديالو، لان باش نكونوا واضحين وغادي ندير فيديو عليها ان شاء الله. هاد القضيه تاع البيرميت الموتور وسميتو، راه كيضحكوا عليكم الدراري، كيضحكوا على راسهم وكيضحكوا علينا حتى حنايا، لان كدوز بيرمي شنو كدوز فيه. انا عاقل على ليبوك فاش دوزت البيرمي ديالي ما عرفتش، مازال ما عرفتش، مي جو مغونسيني غادي نشوف كيفاش ولاو كيدوزو البيرميات. كانوا كيقول لك جيب دوره بموتور، هذه هي الاولى. الثانيه كيقول لك دير 8، كيقول لك طلق لي تاع اكسيلاتور في النص تاع 8، وكيقول لك في النص الاخر طلق لي تاع لومبرياج. اون فوا درتي هادي كدير ديبار اريتي، اون فوا درتي هادو كيقول لك سير جيب واحد الدوره على واحد رون بوان، هو كيشوفك ما راكبش معاك، كيشوفك من البعيد. جبتي دوره، هذيك هي دوره تاع المدينه، دوره ما فيها ميم با واحد 300 متر ولا 400 متر، جبتي دوره ديال المدينه. كيقول لك مرحبا هاك بصحتك، ها هو البيرمي ديالك. ودخلنا عليكم بالله، واش على من كتسطاو؟ واش واحد جايب دوره في بلاصتو وجايب 8 وغادي وجاي صافي، هذا راه كيعرف يسوق؟ وتلقى الاغلبيه ما كيديروش ديك قضيه لي زور دو كوندويت وداك العجاب كله هكا. وبعدهم ملي تخرج لبرا تشوف الشانطي، تشوف الدراري شي صحاب الماطر الله يهديهم حتى هما راه كيرونوها في الطريق، tout en sachant que ما عنده اوكين نوسيون ما حتى حاجه. حنا كنهضروا على واحد القرض. دونك شاد بيرمي وغادي خارج الكودرون بحالو بحال الناس الاخرين. كيبغيتو غادي يحترم هذا القانون، هذا قانون السير. دونك فوالا، هذا هو لو بروميير بوان. دونك انا بالنسبه للسوقان ديالي انا ماشي هو المثال الاعلى، لان انا كندير دي فوت حتى انا بحالي بحال الناس، ما معصومش من الخطا. دونك الخطا كنديرو، مي كنحاول فريمون مينيموم كنحاول فريمون المينيموم نحترم قانون السير، وما نحاولش ندير شي حاجه اللي غادي تخليني نكون خطر على الناس الاخرين. دونك بالنسبه للفيديوهات، راه واحد الفيديو دونك اليوم نهار الجمعه فين دابا كنصور لكم هذا الفيديو هذا. نورمالمون غادي يكون تلاح لكم واحد الفيديو تاع لا روت فيغ الحاجب، دونك تريب كنت درتو لي فران ورجعت، اللي صراحه استمتعت فيه واحد شويه، واخا لا موتو ما مريقلاش 100%. دونك باقي خاصها بزاف تاع لي ريغلاج، بزاف تاع الحوايج اللي خاصني نقادهم ليها. دونك ما غامرتش بها بزاف. انا سيزيام وغادي ب70، 4 سيلندر باش زوين. والله لا درت هاد القضيه هادي 2 سيلندر.
دونك ما مشيتش عاوتاني مغامر ولا شي حاجه، غادي بالخاطر. مي كانت واحد شويه تاع لا فيتاس وصافي، ماشي شي حاجه اللي خياليه. وهو كاينين ديما الناس اللي كيقول لك لا كتغامر براسك، كدير كتفعل كدير. ودي الله يهديك، راك ما كتعرفش تسوق موطور، ما كتعرفش شنو هو موطور، ما كتعرفش انت اصلا اللي كتهضر بحال هكا كتلقاه ما عمرو ما ساق موطور، ما عمرو ما عارف باللي راه لا فيتاس موتو ماشي هي لا فيتاس بالطونوبيل. الطونوبيل عندها 4 روايد، الطونوبيل قليله كتوزن كثر من طن، داكور، تكونوا فاهمين على هاد القضيه هادي. عندها 4 روايد موتور، وعندها 4 تاع دياسك تاع لي فران اللي كيحبسوها باش تفراني. الموتور عندك 2 روايد، الي او غرو ماكسيموم 180 كيلو بلوس انت اللي راك فوق منها، وعندك 3 تاع لي ديسك تاع الفران، 3. دونك غير باش تكون فراسكم هاد القضيه هادي، راه نامبورط كيل فيتاس لا موتو كتفراني. ما كنهضروش على لي فواتور دو بيرفورمانس، لي فواتور دو كورس وداكشي، مي لي فواتور نورمال، ناخدو مثلا كليو ولا سكودا ولا اللي بغيتو، الموتور ديما غادي يفرني قبل منا. دونك داكشي علاش حنايا كنسمحو لراسنا نتمشاو بسيغتين فيتاس، هادي هي اللي خاصكم تفهمو. دونك في سميتو على حسب بنادم الا كان واعي واحد شويه وكيميتريزي، كيمشي على قد داك السوغان ديالو، عنده دي ليميت ما غاديش يفوتهم، دونك كيبقى غادي على دوك لي ليميت. كاينين وحدين اخرين اللي ما كيديروش هادشي، مي الحمد لله انا بالنسبه ليا جو ريسبكت مي ليميت. دونك فوالا هذا هو سميتو. ما كنقول لكمش تبعوني ديروا نفس السوغان اللي كندير انا، راه سوغاني واعر، راه انا هو ما عرفت شكون، مي كنعتبر راسي انني كنسوق عادي بحالي بحال الناس وما كنشكلش خطر على الناس الاخرين. فوالا دونك هذا هو السوجي الاول. السوجي الثاني وهو انه كاينين مؤخرا شي عناصر جاو كيقولوا كيحطوا ليها في لي كومونتير خاصك تهضر بالعربيه اللغه تاع بلادك، ولا حاولت نجاوبهم، مي الواحد اللي كتجاوبو وكيزيد هو يجاوب بشي حاجه اخرى اللي هي لا علاقه، ما تحتاجش تعاود تبرز راسك معاه. انا خويا هاد لاشين هادي خدا بغيت نديرها بالفرونسي غادي نديرها بالفرونسي، اليوم بغيت نديرها بالعربيه غادي نديرها بالعربيه. سوقي هذاك لاشين ديالي هادي عجبوك لي فيديو تاعي مرحبا على راس العين، ما عجباتكش سير اخويا فحالك، راه ما كاين اللي شادك هنا، والله ما كاين اللي شادك، لان الواحد الا كتقبلوا عليه غادي تقبلوا عليه كيف ما هو، كيف ما كيهضر، كيف ما سميتو، كيف ما كيتعامل. وكنعاود ناكد عليها، حنايا اوني با دي زيكزومبل، حنايا ماشي هما الامثله ديال الناس الاخرين، مي كنحاولوا اون في دو نوتر ميو باش نكونوا على احسن وجه وصافي. فوالا دونك العربيه فرونسي غادي يبقاو ديما مخلطين في هاد لاشين هادي، ديما محدمه هاد لاشين هادي كاينه، غادي يبقى مخلط فيها العربيه والفرونسي. اللي بغى يبقى مرحبا به، اللي ما بغاش يبقى الله يعاونك اخويا، ما غاديش نبزو عليك، لان كيف ما انا كنقبل على الناس ديالي كيف ما هما، حتى نتوما خاصكم تقبلوا عليا كيف ما انا. وما غاديش نبدل شي حاجه على ود 2 ولا 3 تاع الناس اللي باقيين كيتبعكوا عليا تو سامبلوم. فوالا دونك هاد لو دوزيام بوين هو فضينا معاه. لو بروميير كان هو تاع السوغان اللي انا عطيتكم لو بوين دو فيو ديالي. لو دوزيام اللي كان هو ديال الميلونج ديال اللغات، هاني عطيتكم لو بوين دو فيو. لو بوين دو فيو ديالي يعني ما غاديش
ما غاديش نبدل ما فاصون تفيغ على قبل جوج تاع الناس ولا ثلاثه. اي بي علاش باقي كنت كنهضر جي اون ايدي، عندي واحد الفكره تاع كيف اواي يكون سبيسيال واحد شويه. دونك جاتني فكره تاع كيف اواي يكون سبيسيال واحد شويه، ما بغيتش ندير كما كيديروا الناس الاخرين وهكا. وانا بغيت نشارك معكم هاد الاكسبيريونس تاع الهورنيت، ودرتها في انستغرام بالنسبه للناس اللي مازال ما متبعينيش. تبعوني، كنصحكم تبعوني في انستغرام. دونك جاتني فكره تاع جيف اواي ان بو سبيسيال، يعني تشاركوا معايا هاد الهورنيت هادي، وقلت لكم واش بغيتو هاد لي بارتي، هاد لي بياس اللي كنحيد من الهورنيت نديرهم لكم جيف اواي كادو. يعني غتكون قرعه غادي نقادو المسائل، غادي نصيفط لكم لي بياس. الوغ بيان ايفيدامون ما غاديش نصيفط لكم بياسه مشتته، نكونوا واضحين بالنسبه اللي بغاوها الناس اللي بغاوها مشتته كما هي، زعما كما جايه من هاد الهورنيت هادي اللي كنسوق انا، غادي نصيفطها لكم ماشي مشكل. مي كنت باغي نبروبوزي على الناس انني ندير مثلا، اش نقول لكم، دوفون مثلا نديرو اوبجي ديكو، شي مرايه ولا شي حاجه في الشكل تاع داك الدوفون، ندخل نسق فيها الدوفون نصيفطو لكم. يعني ما غاديش نصيفط لكم شي حاجه بالنسبه للناس اللي ما عندهمش الماطر، لان ماشي عندي كلشي لي زابوني عندهم هورنيت بحالي. فوالا دونك ها وقت نتصل هاني ندور، ولكن ما كاين حتى واحد قدامي، الطريق خاويه. دونك جو بو موتوريزي انا هاد القضيه هادي. دونك قلت هضرت معكم، مي وصلوني بزاف تاع لي ميساج، مي فريمون بزاف تاع لي ميساج تاع شي وحدين، شي ناس كيقول لي لا انا بغيت هاد البياسه هادي. باش نكونوا فاهمين، البياسه غادي نحطها قرعه، غادي نقادو لي ريغل تاع ديك القرعه ياك، واللي ربح ديك البياسه غادي نصيفطها ليه. دونك ما فيها لا هكا لا هكا، غادي نصيفط ليه لا بياس ديالو. ديك الساعه نتايا تفاهم معاه، بغى يبيعها لك يبيعها لك، هو بغى يخليها عنده يعلقها في البيت ديالو، اولا يعطيها للكلب ديالو ينشرها، سوقو هذاك حياته هذيك. انا لو برانسيب ديالي هو سامبل. درت لكم سونداج تقريبا، ما عقلتش على الريزولطا، مي شي 92% تاع لي فوت كانوا بوزيتيف. دونك قلت غادي نريكل هادشي. دونك هادشي ما غاديش يجي دابا، مي غادي يجي مع الوقت. خاصني اورغانيزي كلشي باش نعرف اشنو هما لي بياس اللي غادي نقد نعطيكم، اشنو هما لي بياس اللي ما نقدش نديرهم في كيف اواي. بحال دابا بولون مهرس مشتت مقسوم على 17، ما غاديش نديرو كيف اواي. دونك فوالا. دونك اون غرو سي سا. كاينين الناس اللي قالوا لي لا داكشي بيعو وعاود انفيستي في موتور، سكي اون تري بون ايدي. نكونوا متفقين على هاد القضيه هادي سي اون تري بون ايدي، وكنشكرهم بزاف لان ما غاديش ننتقدهم على هادشي اللي قالوا لي. مي انا لو بوت ديالي الاولاني وهو انني نشارك معكم لا بريباراسيون تاع هاد لا موطو هادي، وحتى نتوما تكون عندكم اون بارتي من هاد الهورنيت هادي اللي غادي تقاد ان شاء الله، وغادي نحولوها نترانسفورميوها كافي ريسير، و باش نكونوا كنا زعما شاركنا فيها جوستومون. هذا هو لو بوت ديالي. اما كونوا هانيين بلي انني راه فكرت نبيع لي بياس اللي غادي نبدل، وداكشي فكرت كاع نخليهم باش تكون عندي موطو دوبل فاس. غدا بغيت نرجع هورنيت فول ستوك، نرجع هورنيت فول ستوك. بعد غدا بغيت نرجع هورنيت كافي ريسر، نديرها كافي ريسر. مي قلت نحاول نلقى شي حاجه باش نشارك معكم انا هادشي كله. هذا دخلنا انا ما كنشوف انا ما غاديش ندوبل، ولكن عندي لا بوسيبيتي ندوبل. فوالا فوالا انا حاولت نشارك، نشوف امتيتي دابا باش نشارك معكم، لان غتمشي تهضر مع لي سبونسور، تهضر مع
تهضر مع دي مارك وهكا يصيفطوا لك دي برودوي جداد باش ديرهم للربح، راه ساهله هذيك القضيه. مي ما كتبقاش شي حاجه بيرسونيل بيني وبينكم شي حاجه شخصيه. ودونك الحل الوحيد اللي لقيته هو هذا، وملي عجبكم انا قلت غادي نديرها. دونك بالنسبه للناس بلا ما تحاولوا، بالنسبه للناس الاخرين بلا ما تحاول، بلا ما يحاول شي واحد يجي يقول لي انا خاصني هاد لابياس، خاصك هاد لابياس، شارك في القرعه. جات فيك نتايا سميتو جات من رزقك نتايا، راه انت اللي غادي ديها تو سامبلومون. دونك فوالا هاد الشيء باش نكونوا واضحين عليه. كاينين دي سيت انترنت اللي كيديروا تيراج او سور مي فريمون او هازار. دونك لي فيديو ديجا درت واحد تيراج او سور شحال هادي، دونك غادي نعاود جوبونس غادي نعاود من لو ميم سيت انترنت، غادي يكونوا لي كومونتير وكيختار واحد من لي كومونتير اللي انا عزلت، فاللي انا قلت ليه تاع فيديو. دونك وهذاك لو كومونتير هو اللي غادي يكون رابح. بريف فوالا. دونك جوستومون الوغ كاتريام سوجي، دونك هضرنا على هادو، هضرنا على هادي، هضرنا على هادي. كاتريام سوجي وهو الخوت واحد القضيه اللي كنقولها لكم انا، ماشي ما كنقولهاش لكم، مي واحد القضيه مهمه بالنسبه للريفيرونسمون، وهما دوك لي لايك ودوك لي كومونتير. بالنسبه لي لايك ولي كومونتير راكم ما كتخسروا عليهم والو، مي انا كيعاونوني بزاف باش هاد لاشين هادي تعرف. وإلا تعرفات هاد لاشين هادي وان شاء الله كبرات وهكا، راه غادي يكونوا هاد لي دوطخ سوربريز، يكونوا بزاف تاع الحوايج ان شاء الله اللي انا مبروغرامي ليهم. مي بوغ لانستون الحاجه الوحيده اللي خاصكم تعرفوا هو انه الفينونسمون تاع هاد لاشين هادي والفينونسمون تاع هاد لي فيديو والفينونسمون تاع هاد الماطر هادو كلشي كيخرج من جيبي. دونك انا اللي كنخدم عليهم، انا اللي كندمر عليهم، وانا اللي كنقاد الماطر ديالي. دونك بالنسبه لكم نتوما لو ريميرسيمون الوحيد، يعني لا فاصون الوحيده باش تشكروني هي داك بوطون لايك و ان بتي كومونتير جونتي، ولا المهم قول لي عجبك ماشي مشكل، غير هو قول شي حاجه في لي كومونتير وصافي تو سامبلومون. واش الفيديو عجبك، واش ما عجبكش، شنو عجبك فيه، شنو ما عجبكش فيه. ايوا فوالا 4 بوان اللي هما اساسيين كنا باغيين نهضروا فيهم، ما حنا هضرنا فيهم. نتمنى انه كلشي يكون واضح، نتمنى انه هذا الفيديو هذا عجبكم. واخا انا دايكم معايا دابا في الطريق كتشوفوا مسافرين معايا واحد شويه. او بيتان شاشي. و سينون نتمنى لكم فرجه ممتعه وان شاء الله على بروشين. D'ici là, portez-vous bien. C'était Maroc RS. Tchuss la famille.